وعلى آل من سار على نهجهم واتبع. أما بعد، معشر المؤمنين والمؤمنات، فإن حكمة الله البالغة وتشريعه البديع اقتضى أن يعقب شهر رمضان بأشهر الحج، لينتقل المسلم من موسم إيماني إلى مثله، ومن مرتع روحاني إلى آخر، يتنقل بين أفياء إيمانية وظلال ربانية، فتبقى جذوة الإيمان في قلبه مشتعلة، ومشاعرها في نفسه ثائرة، فلا يكون اتصاله بربه وعلاقته بخالقه مرتبطة بمناسبات الزمان والمكان، بل تغاير الأحوال وتقلبات الزمان. إنها الحكمة الربانية في التشريع، والإحكام الإلهي من الخالق البديع، فسبحان من شرع فأحكم ما شرع، وخلق فأبدع ما صنع. إن ذلك يلفتنا إلى أن حياة المسلم كلها لله، كما قال جل شأنه: قل إن صلاتي ونسكي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. إذا قام إلى الصلاة